بقول لك يا ماو، إيه؟ انا شفت واحد على النت بيعمل حركه اجنبي، اه عايزك تقلده واديك 200 جنيه. قول والله اديني 200 جنيه والله بس طب بص ماشي كده. وريني الفيديو طب اشوف الاول. اهو. Donc, pied gauche, pied droit, hop, là, يا pour ابن le moment, اللعيبه je suis en forme. Alors maintenant, s'asseoir sur les Corima, donc ça implique ده عملها ازاي le دي؟ cadre. عيب عليك، وانا جايب لك اي حد ولا ايه؟ Et là, normalement, on peut lâcher le cadre. ده الواد ده شكله محترف قوي باين عليه، شكلي مش عارف اعملها. Impeccable. Et ben voilà, effectivement, on peut prendre un bon pique-nique sur des Corima. لا بس ان شاء الله عارف اعملها T'as باذن d'autres الله. questions? هتعرف تعملها يا ماو ولا هتكسفنا قدام الناس؟ عليك يا داوي ان شاء الله اعرف اعملها. اديني 200 جنيه معاك ما تضحكش أيوة، عليا 200 جنيه. قدام الناس تتفرج علينا. ان شاء الله. 200 يلا جنيه. بينا. اول حاجه هو كان بيعملها ازاي كده؟ بيقعد كده الاول. تمام تمام. بعد كده بيحط رجله كده. اه صعب قوي، عارف اعملها يا مودي ولا لا؟